الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم بجد وانا فيها الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم. آمين آمين آمين. جزاكم الله خير وأحسن الجزاء.